السلام عليكم، جمعة مباركة، تقبل الله صلاتكم بمزيد من الأجر والمغفرة والثواب. مرحبا بكم بازار حفيظة رحايا، كما عودناكم كل يوم جديد، كل يوم تخفيضات خيالية. هيا طلعونا خاوتنا، طلعوا طلعوا طلعوا، partagez ال live maximum، puisque على بالكم حفيظ جاب الكباش. اللي يحب يجي مرحبا به، يجي يشوف الكباش. اصبري يطلعوا برك، سمحي لي بنتي. شوفوا خاوتنا، عندنا جديد اليوم في الشورى والتخفيضات في الدراوس. في كلش تخفيضات. تخفيضات راهي في كلش في ال côté تاع الشورى. هيا خاوتنا طلعوا، ما مش طلعوا لي les commentaires، ما مش طلعوا لي les commentaires. هيا bien، جوزي من اختي، جوزي كي معاها اختك. سمحي لي، الله يبارك. هيا خاوتنا، شكرا على ال j'aime، شكرا على ال j'adore. هيا مرحبا بك، السلام عليكم، ربي يبارك ان شاء الله، الله يحفظك خويا، مرحبا بك ابراهيم. شوفوا خاوتنا، عندنا ال solde في الشورى راهي 140 mille، وال solde في الريدوات اللي كانوا 100,000 راهم 65,000. دوك نوريكم les modèles دقيقه. وال solde في ال rideau اللي كان 190 راهو ب 170، وال solde rideau واحد اخر اللي كان 250 راهو 200، 185، هاو 185. والشوره اللي كانت 380 راهي 290. هيا خاوتنا، اللي يحب يشهر الصالو تاعو في العيد الكبير ولا العروسة اللي راهي تجهز، مرحبا بكم، رواحوا كامل تدو كامل. كاين la quantité. شحال سومه اختي؟ شوفي دوك راح نبدا لكم بالسومه، بالسعر، بسومه اول حاجة، وال motif والسلعه اللي فيها تخفيض. ابداي لي بداك ال rideau تاع les bébés، قولي لي شحال راهي داير. شوفوا خاوتنا، اللي عندها chambre تاع دراري صغار ماشي دايرت لها rideau، ما شاء الله. شوفي شحال، اروحي ناقص ليه معاها، ما نحكمكش. عاودي قولي لنا مليح. يقول السلام عليكم وليس السلام عليكم اختي. لا لا، قلت السلام عليكم، بالك problème تاع ال connexion تقطعت لك، سمعتي سام. نعرف تحيه، واذا حييتم بتحية فردوا باحسن منها او حيوا، فهمتيني؟ انا ما قلتلكش السلام، قلت لك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شوفي عندنا هذا ال rideau اللي تاع دراري صغار chambre، كيما راكم تشوفوا خاوتنا، ربي يبارك، ما شاء الله تبارك الله. شكرا لك اختي، الله يحفظك. شحال دار؟ 65,000. هذا اللي كان 85 راهو ب 65. هاوليك normalement فيه متر زوج على، شوفوا فيه متر و75 على زوج مترات ونص. هاوليك تاع la chambre enfant. سلام اختي، تفتحوا بالجمعه؟ الله يبارك ما شاء الله اختي. ايه نفتحوا، رانا متواجدين في حي اولاد حناش مفتاح البليده. هاوليك اللي تحتاجوا راهو كاين، كاين في ال vert وكاين في ال bleu. في ال bleu بلا ما تفتحي ال bleu زيدي. هذا فين خمسة، هاوليك تاع les chambres، ولا تحبي ديري في الصالون ولا بيت قعاد كيما حبيتو. فيه les motifs هذا وفيه الالوان، ماشي غير هذا اللون، تحبي كل وحده واش عندها شوره. هذا راهو ب 65. خاوتنا التخفيضات راهي بمناسبة عيد الاضحى المبارك، ربي يبارك ان شاء الله لكل واحد. وهذا شحال دار؟ هذا كان يدير 190، دوكا يدير 170. وخاوتنا شوفوا كي تجوا لهنايا توريكم la qualité وتوريكم وشكون تاع 85 اللي 85 ولا 65، وشكون تاع 100. تاع 190 راهو 170. اللي راهو 170. هذا هو، شوفوا ال motif تاع هذا 170. كاين في ال gris، في ال marron. وعندنا هذا 65. كاين les glacières خاوتنا، كاين كل خير، مرحبا بكم كامل. زيدوا روحوا لهم. Les stores خلاصو. الشورى اللي راهي solde وراهي هذيك اللي الفوقه خاوتنا. الشورى ما نقدرش نهبطها، اللي راهي معمره، يعني ثلاث مخايد، ثلاث مخايد، زوج مخايد تاع ثلاثة. شوفوا خاوتنا، عندنا زوج مخايد، يعني تفريشه فيها زوج مخايد ومعمره بلاوات. شحال تحسبي فيها؟ 290. هذه كانت اللي فيها زوج مخايد. ساره انا طاطا تفضلي ولا غير ساره؟ الحمد لله يهنيك. الحمد لله. الله يسلمك. حتى ديك مامول الاعشاب اللي قال لي على الزيوت. طيب حتى ندير عليهم live. ما حبش يبيع لك. اليوم. ماشي مشكل طاطا، بالك اليوم يبيع لك. ان شاء الله. ان شاء الله. سمحي لي، فريجيدان رخيص كامل شحال راهو يدير؟ ورينا الكباش. السلام عليكم ساره ياسمين نسرين، السلام عليكم تيثان اختي، الله يحفظك. شحال الشوره اللي فيها زوج مخايد؟ فيها زوج مخايد معمرين بلاوات، كاين تدير 600 وهي قضيفه، دوكا راهي 450. خاوتنا الشوره اللي معمره راهي 450. هاي ليك، اللي يحب يجي خير اللون اللي تحب، كاين في ال vert، في البوردو، في ال noir، في ال marron، في الباج وفي ال rose، هادو هما كامل كاينين. البازار زوج وين جاي؟ كاين في بني مسوس. الله يسلمك طاطا، انا ساره وكاين سلمى. انا ساره اللي نعاونها. هاي الله يسلمك. روحوا لهم Surprise deuxième. نعم طاطا، سلعه تاع الميزان، سرابت. شوفوا خاوتنا العرايس اللي راهم يجهزوا وماذا بهم toujours يدوا تفريشه اللي يبدلوها دائما في ال matelas تاعهم. راهي عندنا هذه اللي كانت 180، راهي promotion اليوم في بازار حفيظ رحايا، راهي 150 mille. ما شاء الله، ربي يحفظكم اجمعين من العين. الله يحفظك اختي ديب ابو بكر هيثم، لك بالمثل اخي. شوفوا عندنا هذا في ال rose، ولا وحده راهي نفسها، ولا اللي عندها مناسبه، ولا اللي تحب تفرش ال chambre تاع العريس، اللي يحبوا يشوروا له chambre تو، راهم يبيعوا في الكباش في حي اولاد حناش قدام بازار. دوك نحكي لكم على ساره، جمعه مباركه، بلسم الحياه، جمعه مباركة عليك تيثان اختي. خاوتنا نحكي لكم على هذا واش راه فيه. شوفوا المخدة تاعو كيفاش تجي، كاين اللي تجي طويله، كاين اللي تجي carré. اصبروا، ايوا هايك هاوليك خاوتنا. هذا فيه دراوس اللي تغطوا به ال matelas، وفيه ال drap اللي تتغطاو به، bien sûr اللي يديروها ال matelas بلاستيك. كاين لاستيك وكاين تاع سلسله. كاين اللي دخلوا ال matelas. ال matelas وكاين تاع ça dépend واش يصيبوا لداخل. لا لا، اللي يصيبوه هنايا في 150. تاع لاستيك. خوتنا تصيبوا ال cache matelas، تصيبوه بلاستيك، وتصيبوا les زار اللي تغطاو به drap، وتصيبوا اربع مخايد، يعني تجي مديكوري فيه. شوفوا عندنا زوج couleurs هامليك، سمحي لي دقيقه، وزوج تصيبوهم unis في ال simple هامليك كيما راكم تشوفوا. الكباش خاوتنا، كاين الكباش. عيد اضحى مبارك، وان شاء الله ربي يفرح كل مؤمن في هذا العيد، وان شاء الله كامل تعيدوا. هيا العرايس اللي راكم تجهزوا، اللي راكم حابين توجدوا trousseau تاعكم، ارواحوا البازار حفظ رحايا، راهي كاينه ال promotion. ولا اللي راهي على وشك الولاده، ربي يطلعها على خير. سلام ساره، جاب تليفونات. الكباش الله يبارك، ورينا الكباش خاوتنا، الكباش من برا. normalement دوك حفيظ يزيد يدير لكم live عليهم. هذا راهو ب 150، هذا اللي كان 180 راهو 150 mille. يعني فيه شحال من pièce؟ 4 5 6 6 pièces، 6 بياسات. شوفوا هذا ال couleur شحال شباب. شوفوا هذا في الباج. شوفي même زعما يحبوا يشوروا ال chambre تاع العريس باش كي تجي العروسة تحط القش تاعها ما تصيبهاش فارغه، يحبوا يدوا له ال bleu ولا الباج ولا ال grenat. هذا وري لي داك الموتارد. شوفوا خاوتنا، شوفوا الموتارد شحال شباب. وقتها تغلقوا، نغلقوا على 9 خاوتنا. مرحبا بكم. قولي لي على الكباش كيفاه. ام دادو السلام عليكم. خاوتنا الكباش كيما سمعت البارح في ال live، انا كنت في الدار، باللي من 6 ملايين ونص وهبط، من 6 ملايين ونص وهبط، وربي يقدر كل واحد. وعندنا هذا في ال rouge، rouge بالمخايط في ال noir، عندنا في ال noir بال rouge. هذا ال marron فاني شباب. ماذا بكم كي تجوا خاوتنا، راهي كاينه الاخت هنا، سيو ما تفتحوش كامل السلعه، هي تعطيكم موديل واحد مفتوح. ماذا بكم تمسوا la qualité تاع القماش، راني معاكم، وتشوفوا les mesures تاوعو، mais ما تفتحولهاش كامل السلعه، هي اللي تمد لكم. شوفوا كيفاش راهي مسطاليه باش ما تخربوهاش برك. الله يرضى عليكم، كل واحد يدي حاجته نقية ويخلي اللي موراه يصيب حاجته نقية. اختي عندكم الخيمة تاع البحر ولا لا؟ لا. ورينا الكباش شحال جملة خوتنا الجمله، مرحبا بكم. يوريكم حافظ من راه يشري جملة وانتم مثلا تروحوا تسترزقوا. وهذا وشن نفسه les draps كيما هما la quantité، يعني quantité هذه. الله يبارك. شوفوا خوتنا la quantité، مرحبا بكم، تعامل الجميع، تعامل الجميع. الله يبارك. سلمى مساء النور والسرور، مساء الصلاة والفلاح، صباح الدين ورضية الوالدين، نحبك. حور العين، حور العين يبلغ انا ساره، بصح راني نقول سلمى. وين راكم؟ ماناش في بني مسوس خوتنا، رانا في حي اولاد حناش مفتاح البليده. مرحبا بكم ثان في بني مسوس، وين ما حبيتوا روحوا. وري لي هذا les panneaux، هادو les panneaux هاكم معلقين. شوفوا عندنا les panneaux في ال moucheté، اللي عندها شوره وخصها les panneaux معليش مع الشوره تاعهم، معليش. كاين اللي ما تقدرش تشري شوره، تسيي تشري حاجة جديدة للدار، تشري les panneaux تقدري تفرحي دارك حاجة جديدة. راهم 200 185 نقصنا صولديتوهم. هذو اللي كانوا، ها شوفوا راني نسمح في ال solde معاكم، اللي كانوا 200 mille راهم 185. هاي لك شوفوا شحال شاب، مترات ونص. مساء الخير ساره، توحشتك. سعاد الجزائرية، حنا اللي توحشناك، مرحبا بك اختي. فيهم هذا à carreaux بال rouge، فيهم toutes les couleurs، وفيهم في ال moucheté هذا في ال simple. العنوان من فضلك، حي اولاد حناش مفتاح البليده. هاوليك شوفوا خوتنا les panneaux، خوتنا les panneaux ثاني كيما الشوره، عندها زوج 3 موديل مفتوحين هاي مليك. وهي تعطيكم واش ما حبيتو cacheté. كل واحد يدي حاجته نقية وحاجته جديده، ولا العروسة اللي تحتاج تروح تدي حاجتها bien emballée. نقرا شوية les commentaires. شحال سعر التليفونات الذكيه؟ normalement اختي دير 1950 الف، كاين كباش تاع 2 ملايين و500 تاع زواوله، ربي يعلم حتى يقول لنا حافظ باش نقول لك le prix. merci اختي. ال prix اذا راكي على هذا راهم 185، واذا راكي على هادو راهم 150، هادو 150، وهادو برا راهم يديروا 250. اللي يحب يعاود البيع ولا اللي يحب يشري quantité ولا اللي تحب تجهز، اللي تحب اي واحد، نتوما حرين واش راح ديروا بهم. وهذا واش؟ Voilà، اللي عندهم ستار الحمام، اللي عندهم دوش تاعهم jour يجي دوش مع sanitaire باش يفصلوا بيناتهم. عندنا هذا les stores، هاو دخل هاوليك فيه في ال bleu. هذا قماش ولا نيلون؟ او شحال شباب ما شاء الله. خاوتنا عندنا هذا les stores اللي يفصل بين ال sanitaire وال douche، راهو بخمسة. هذا 80000. هذا 80. وهذا 90000. علاش خمس؟ قولي لي علاش différence تاع l'argent؟ هذا doublé على هذا. هذا هذا doublé. doublé. خاوتنا قالت لكم هذا 90000 لاخاطش doublé و qualité bien، وهذا كل واحد وقيسو، كل واحد ومقدورو، وهذا 65000. ورينا لك باش ربي يقدركم. ايميلي بالله الله يبارك فيك اختي. هاوليك خاوتنا تاع sanitaire، تاع الدوش مع sanitaire، يعني اللي يحب يفصل ما بين sanitaire. عندنا هذا في ال bleu، عندنا في الابيض، ما فيه support باش تلصقوا خاوتنا، فيه ال support تاعو، ما عليك غير على la ceinture و morceau manche balai ولا tuyau وسلك روحك. الساعة تاع climatiseur، شوفوا عندنا هذا في ال bleu vert، عندنا في الموف. الساعة كامل يحوسوا على les climatiseurs خاوتنا. دوك نروح لسلمى نقول هادي لكم live على ال climatiseur. هذه هي باش ما نخربلكش، عاودي رجعي. هذا واش عندك سلعه؟ هذا واش عندك؟ الله يبارك. انا خاوتنا ماذا بيا ولا غير يفرحوا ولادهم في ذا الصيف. les stores هادو تاع 65000 عندك la quantité. خاوتنا اللي يحب chambre تاع ولادو، افتحي لي هذاك الازرق. انا قعد لي واحد. هذا شباب. شوفوا خاوتنا اللي راح يزيد عندها مزيود طفل، شدي قلبي قلبي تشوفي. هاوليك اللي عندها مزيود طفل ولا تشري هذا مع، وري لي هذاك الازرق دراوس، هذاك ال bleu، هذا افتحيه لي مع هذاك. شوفوا خاوت لا افتحي هذا. شوفوا خاوتنا عندك هذا les stores مع هذا، ولا غير انت شهرتي دارك. الاخت ساره ال métrage نتاع ال drap، تاع ال drap شحال ال métrage ديالو؟ standard. standard متر و90 على متر و60 ولا 2 متر على متر و40 على 2 متر و80. خاوتنا يعني ال matelas كامل يجيهم. قالت لك الاخت standard. ان شاء الله نكون جاوبتك اختي. جبتوا الشوره تاع les salons. خاوتنا الشوره راهي كاينه اختي، قلت لك الشوره. وري لي هذيك الزرقاء اللي راهي promotion، بالك كاين يحبوا يديروها في بيت قاعة تاع الضياف. سلام، واش راكي؟ ça va؟ جمعه مباركة. الحمد لله، الله يسلمك تعيشي. ولا غير الحمد لله يهنيك. مرحبا بك تعيشي. جابونا الكباش. شتي شفتوا برا ولا من خيره؟ ما شاء الله. ربي يقدر كل مؤمن ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. موفقة اختي. الله يسلمك مدام، مرحبا بك. وين بلاصة؟ فيه زوج مخاير، 4 مخاير. ذكريهم بالبلاصه باش نفريني شوية عييت. حي اولاد. هادو شورى فيها زوج مطارح و4 مخاير. 185 ياك 185. هذاك les panneaux، deux panneaux ب 185. Deux panneaux madame، زيدي لهم les stores blancs وبدلي les panneaux. انا شوفي عندي les stores blancs، نبدل غير les panneaux برك في الدار، ما نكذبش عليك. Les stores كي يتوسخ ولا شتليله خفيفة. 65000. هذاك rideau، rideau تاع الاطفال، ها هو مكتوب rideau تاع اطفال 65000. هذا قلنا شورى كل يوم فيها زوج مطارح و4 مخايد ب 100000، كانت تدير 180 دوكا دير 100000. زوج تفريشات ولا تفريشه؟ زوج تفريشات. شوفوا خاوتنا l'affaire لحقي عليها يا مدام قبل ما تخلص. هادو زوج تفريشات هام ليك فتحي تشوفي. على بالي بلي الناس يروحوا ليهم les vacances يحبوا يشوفوا حاجة نقية. زوج تفريشات راهم ب 100000. الغايب يعلم الحاضر يعلم الغايب. زوج تفريشات راهم ب 100000. هام ليك خاوتنا اللي يحب يجي وري لهم مخده. شوفوا خاوتنا الله يبارك، خلوا الناس يجوزوا العطلة تاعهم في نقا، ما تقلقي روحك ما والو. يعني 50000 للشهره، 50000 للوحدة. 50000 للوحدة. Les parasols وليهم لنا les parasols، les parasols شحال داروا؟ وها من الشوره تاع الصالون كانت دير 380. وهاي هذه style salon marocain. هذه زوج مخايط، شوفوا الله يبارك شحال كبيرة المخده قريب فيها متر. الله يبارك مخده كبيرة. سلمى وسارة الله يبارك فيكم، والله حبيباتي توحشتكم، الله يتوحشك. الله يحفظ وزارة الشعب قال لي الله يحفظك. شوفوا فيها زوج مخايد ومخده صغيرة تاع الديكور، هذه تاع الصالون. شحال هذه كانت دير 380، راهي دير 290. هذه راهي 290 خاوتنا. عندنا هذه، عندنا هذه وهذيك، يعني تقدري تفرشي زوج مطارح. وهذيك ال rose نفس الموديل، فيها ال rose وفيها هذه la couleur هاي لك، فيها ال à fleurs منا. كان توصيل الولايات normalement، كاين توصيل، دخلي la page تاعنا تفهمي خير خاوتنا. ولا اي وحده تكون عندها شوره في الدار حبت تزيدي لها وحده اخرى، جيبي معاك المخدة وعرضيها على الطفلة اللي تخدم في الشوره. ممكن تصيب لك مخده، ممكن تصيب لك شوره خوت تاعك كيما هذو اللي مفردين خاوتنا. شوفوا باش نفهمكم، لي par exemple وحده عندها شوره هكا ولا عندها مطرح واحد تحتاج شوره وحده une pièce، ماشي مشكلة، ما عندنا شورات une pièce هامليك، فهمتوني؟ يعني كي تجوا في ال côté تاع الشوره تحقوا مخده، تحقوا شوره، drap، ازار، حاجة فيها ما على باليش ناقصه. راكم تعرفوا الناس كي يفتحوا راح يصرى هذا ال décalage، هي تقدر تفهمكم وتبيعوا لكم. ان شاء الله تكونوا فهمتوني برك. سلام ساره toujours top، الله يحفظك اختي. هذه هي باش نرجعها لها البلاصتها. شحال دارت؟ 100,000 هذه دير 65,000. هذيك خاوتنا شوفوا التخفيضات وراهم مخبيين، كي تجوا لهنا سقسوها. شوره وحده تقدري ديريها في ال côté تاع chambre تك راهي ب 65,000 برك يا مدام. فيها البوغدو هاي ليك، وهذه في ال rose. شوره تاع 100,000 est-ce que فيها خاوتنا لي هكا. راني كملت لكم ان شاء الله. معاك مصطفى من ولاية ميمون، عين توصيل شنو les parasols وريهم لنا، قولي لنا خصنا التوصيل غليزان. ربي يبارك. ام امير كايس الله يحفظك. ام امير مرحبا بك اختي ام امير، هيا partagez لي ال live، partagez. سوسو سوسو l'équipe تاوعنا وراكم الزبائن تاوعنا اللي مضارين تبارطاجونا ال live. كاين توصيل للصحراء normalement خويا، كاين توصيل، دخل la page تصيبي ال numéro تاع التوصيل، عيط له يوصلك شراك حاب. الكباش كاين، نعم خاوتنا كاين الكباش، كاين الماعن، كاين الادوات تاع الذبح تاع السلخ، عندنا كل خير. هذيك شحال دارت؟ حتوريها المراة. شوفي انا شوفي اختي راني فهمتهم باللي قلت لهم اي وحده تحتاج drap، تحتاج ازار، تحتاج شوره، تحتاج cache-rideau، تجيب واش خصها هي، تفهم الطفلة هنا وتجبد لها، ماشي مشكل خاوتنا كامل. خصك مخده، قولي لها اختي خصني مخده اذا كاين، ممكن تكون عندها قادرة تحسبها لك 30,000 20,000. فهمتوني خاوتنا؟ ومرحبا بكم. ديري لنا live، تبيعوا جملة، تبيعوا جملة، تتصلوا بالارقام اللي في la page ويزيدوا. هذه بزاف شابه. عندك وحده؟ عندي وحده في ال grenat وفي مالي. شوفي احنا على بالنا، شوفي حطي لي هذه هنا، فهمتيني؟ شوفي احنا عندنا نعرفوا باللي ناس عندهم شنابر ويقدروا يديروا côté جي الطاقة تاعها، دير تفريشه، دير تفريشه. يعني اختي اللي عندك chambre احتجتي شوره وحده راهي عندنا في الرحايه ومعمره في ال bleu roi ولا في البوغدو، même قضيفه ماما بلاوات. هاي لك شوفوا شحال هذه بزاف شابه، راهي 450. قعدوا لي وحده تفريشه وحده، ولا عروسه تحتاج تدي تفريشه وحده، بالك راح تكون معنا صدارها. même حاجة شابه ما تندموش عليها. صرصوره لاباس. ماريو الله يسلمك رانا لاباس الحمد لله. شحال لي drap تاع بلاصة او زوج بلاصة ولا او زوج؟ ما فهمتكش اختي. ليسو عندنا تاع une place ما عندناش une place، عندنا deux places، بصح une place ان شاء الله نهار الاثنين راح نجيبوهم ان شاء الله. تاع deux places تاع 90 على 190 هما اللي بزاف demandés، ان شاء الله نهار الاثنين يوجدوا لكم. la quantité راهي كاينه خاوتنا، مرحبا بكم. والالوان اللي تحتاجوهم، اللي تحتاجوهم. نعم l'essentiel خاوتنا، بقاو على خير. مرحبا بكم toujours في بازار حفيظ الرحايا، حي اولاد حناش مفتاح البليده.